واليوم جت حلقة جديدة وهي عبارة عن معاناة طالب. طبعا هاي الطلاب كلها تصير من قبل شهرين شي يفكرون بالمدرسة، ونروح نشوف. لا استاذ، لا لا والله استاذ كل شيء ما بسوي استاذ، والله كل شيء ما بسوي استاذ. غبت والله ما ادري استاذ، البارحة غبت والله ما ادري استاذ، والله ما ادري. لا استاذ ايدي الدنيا باردة استاذ، استاذ الدنيا باردة والله ما اغيب بعد، والله بعد ما اغيب، ما اغيب والله استاذ. اخ ايدي استاذ، لا والله بعد ما اغيب استاذ. زين يا ربي حلو. اخ يا بيدي بالضبط. شو شغل المدارس بالحلم انكتل، بالمدرسة انكتل الحقيقة. يا ربي يا ربي والله شو عودك هيك. سمي رجعنا على المدارس. هسه الساعة بيش؟ لك الساعة 8:30. لا يا الله فات الموعد، فات المدرسة. استعد اقول لك واليوم عطلة اصلا، ماكو دوام بعد شهرين. عاد انا وين رحت؟ من هسه قمت افكر لعد لو ابدي. يا حبيبتي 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 قلبي لك ابواب مفتوحة. طبعا هسه شوف الطالب شلون راح يقرا قبل الامتحانات. كلب حقير تلعب بالموبايل ما عندك امتحانات. والله بعد ما اسوي، حذبه والله حذبه. هاي حقك. اي عافية يا ابني، شردك ردك تنجح وتتفوق. يلا اوكي عافية. اي اطلع نقرا. قال الله تعالى نعود لي طب هذا نخصه. طيب اوفي اوفي والله ما تفيد، القراءة احسن. والله يمكن اوفي عود شو حقرا. روح روح خلينا نلعب. اللهم صل على شنو؟ طبعا وصلنا لوقت الامتحانات ونروح نشوف. يا الله يا الله بس اسئلة سهلة يا رب. اصلي يومين كلها صلاة، ادعي القران يا الله يا الله كلها قران. يا الله يا الله يا الله يا رب سهلة خلاص. معكم الاسئلة ولدي. اسئلة فايخه يا اسماء ما تجيب بيها 100. افرح معي ولدك مشكور. استاذ هذا مش من عندي. لا لا تنقص. لا استاذ لا والله استاذ لا يا زمن. طبعا هسه وصلنا لوقت النتائج والصونده زين. حسين صار الساعة 8 دراج ما شو تجيبه؟ هسه جيبه هو وانا مضمون 100% ناجح. يلا عيني يا شاطر يلا بنجيبه 100%. يلا سيدي بابا نجحت نجحت. عافية يا ابني عافية. بس الدرسين صدق تحكي؟ بالرياضة الفنية. شقياك شقياك ناجح. جيب جيب. يا خرا شنو هذا؟ لا كل يوم اقعد بالصونده. لنا وصلنا لنهاية الفيديو، يا رب يعجبكم ولا تنسونا بال like وال subscribe. كان معكم نور زت سناب من الافلام العراقية الكوميدية. مع السلامة، الله عليكم، bye.